الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ليلة القدر ليلة عظيمة مباركة أنعم الله بها على هذه الأمة دون غيرها من الأمم، ولم يشك علينا ويجعلها مجهولة في سائر العمر أو مجهولة في سائر العام، إنما جعلها الله في رمضان ثم جعلها في العشر الأواخر من رمضان، وفضائلها كثيرة لا تحصى. ومنها أولا أن القرآن نزل فيها، قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. ثانيا جعل الله العبادة فيها خير من عبادة 1000 شهر، فمن وفق لها وتعبد لله فيها فهي خير له من عبادة 83 عام و3 أشهر. ثالثا ينزل في هذه الليلة جبريل عليه السلام ومعه الملائكة إلى الأرض يؤمنون على دعاء الناس إلى وقت طلوع الفجر. رابعا ليلة أمن وسلام فلا يقدر الله فيها إلا السلامة. خامسا من قامها إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. سادسا من حرم خيرها فقد حرم. سابعا أنزل الله في فضلها سورة كاملة تتلى إلى يوم القيامة. ثامنا هي خاصة بهذه الأمة دون غيرها من الأمم. تاسعا فيها تنسخ الآجال لعام كامل. عاشرا هي أفضل ليالي العام على الإطلاق، فينبغي يا أحبابي لكل مسلم أن يحرص على هذه الليلة وأن يتعبد لله فيها، يتعبد لله في العشر الأواخر كاملة، فإن الراجح أنها متنقلة في هذه العشر، يتعبد لله بالقيام وقراءة القرآن والتسبيح وسائر الأعمال الصالحة. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.